السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ مزيانين؟ نتمنىكم البنات تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. ومبروك عواشركم. الله يدخل عليكم هذا الشهر بالخير والتيسير يا ربي والصحه. واللي عنده الصحة عنده كل شيء البنات. والله البنات اللي عنده صحته عنده كل شيء البنات. يلا حبيباتي، غادي نشارك معكم واحد الفيديو جديد. غزاله البنات. ما شهيتكم البنات في واحد القصعه ولا القصريه كما كيقولوا، وما تضحكوش عليا البنات، ديال البلبوله بشكانبه البنات. كاين اللي تيقول لها شكانبه، كاين اللي تيقول لها الكرشه، كاين اللي تيقول لها الدواره، كل واحد كيفاش كيسميها. كتجيب البلبوله كتجي بنينه وغزاله البنات، صدقوني يا البنات كتجي رائعة البنات. احنا راه كلينا ودابا كنمونطي لكم في الفيديو، راه جات غزاله البنات، ما تصوروش البنات، جات فنه وبنينه، وجربوها بهذه الطريقة هذه راه كتجي رائعة البنات. هنا البنات جبت 1 كيلو ديال شكانبه. غسلتها وحيت لها ديك الشحمه اللي زايدة وداك الشيء، وغسلتها مزيان وغليتها بشي ديال الخل البنات والملحه، كتحيد ليها ديك الزفوره ديالها وداك الشيء، راه كتجي زوينة ما فيهاش الريحة كاع. اختكم ما عزمالها مع الريحة ديال الزفوره. وهنا البنات درت واحد زليفه ديال الحمص، وهنا قطعت لاله واحد جوج بصلات قطعتهم، ودرت هنايا ربيطه ديال القزبر ومعدنوس حتى هي. البنات هي شكانبه بعد ما غسلتها مزيان ونقيتها ودرتها في الماء، غليتها مع الخل والملح البنات حتى غلات، وعاوتاني غسلتها باش كتحيد من هذيك الريحة ديالها ما كتكونش مجهده هكا في الكسكسو ديال البلبوله. ودرتها هنايا في البرمة البنات. انا غنديرها هنايا نشحرها، الا قدني الوقت غادي نخليها هنا طيب على خاطرها، الا دركني هكا الوقت جاني مزروب غادي نديرها في الكوكوط، غنسد عليها واحد تقريبا واحد جوج دورات ولا ثلاثة ونعاود نردها للبرمه ونكمل عليها الطياب. الا كنتم مزروبين البنات ديروها في الكوكوط هكا حتى يدخل الطياب، عاد لوحوها هنايا في البرمة وكملوا عليها هذيك الساعة. المهم البنات هنا راه درت الملحة ودرت معلقه ديال البزار صغيرة، ودرت معلقه كبيرة ديال الخرقوم، ودرت معلقه كبيرة ديال السكينجبير، درت معلقه صغيرة ديال القزبر حبوب، ودرت الزيت، ودرت واحد شوية الماء، خليتها حتى تشحر. وغادي نلوح عليها، ندير عليها البنات القزبر ها هو، وغادي ندير واحد الزليفه ديال الحمص وسدوا عليها في الكوكوط، خليوها حتى يدخل الطيب عاد عاودوا حولوها للبرمه. انا غنشحرها هنا ونخليها طيب على خاطرها، عندي الوقت انا مع نشوف في تيسير الله كما كيقولوا. يلا البنات هانتوما معايا تشحر وغندوزو للمرحلة ديال التفوار ديال البلبوله البنات. نحركها شوية، كتجي غزاله البنات هاد البلبوله هكا الاشكال مع البلبوله ديال الكسكسو كتجي بنينه. ملي كديروا ليها البنات تطلقوها هكا بشوية الخل والملحه، عاد تغسلوها وعاد تكملوا لها المراحل الاخرى، راه ما كتبقاش فيها الريحة ديالها هكا. اللي ما كتعجبوش ديك الريحة ديالها، انا شخصيا ما كتعجبنيش ريحتها، خصني نحيد ليها ديك الريحة عاد نطيبها. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هانتوما معايا. وهنا البنات خديت واحد الكيلو ديال البلبوله، ما تكونش البنات رقيقه بزاف وما تكونش غليظة بزاف. هذه البنات البلبوله. وهنايا الخضيره ديال الكسكسو، جبت قريعه، جبت خيزو، شوية ديال ليشو كنوريه لكم. وهنا البنات غادي نغسلها، نضرب لها غسله مزيان، غسلتها ودرتها حتى قطرات مزيان، خليتها حتى تقطر من داك الماء ديالها. ونقيوها البنات، راه بعض المرات تيكون فيها دوك الحجيرات هكايا كيكونوا، نقيوها عاد غسلوها مزيان وديروها في شي شبيكه هكايا وخليوها حتى تقطر وصافي، وديروها تفور. ومني تفور البنات خليوها تفور تقريبا شي نص ساعة، شي 30 دقيقة هكاك، خليوها تفور حتى طيب. الفوره الاولى كتبغي طيب مزيان. ودرتها هنايا البنات كتفور، خليتها انا فارت تقريبا شي ساعة الا ربع، خليتها كتفور. تفرت الفوره الاولى مزيان، خليوها تفور مزيان البنات في الفوره الاولى صافي. ملي فارت مزيان عاود دابا لحت الخضيره، راه طابت ليا شكانبه، ولحت الخضيره ديالي. حتى هي لحتها، درتها كطيب هكايا. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. ودابا هي الفوره الثانية البنات، هادي ديال الفوره الثانيه. رشوها بالماء، ديروا لها تقريبا هكا شي جوج كيسان هكا ديال الماء، وخليوها ترتاح هكا تتشرب ديك الماء ديالها، تشرب مزيان تتشربو. عاد عاوتاني ديروها هكا تفور. ومني تفور تفورات الثانية البنات، خليوها عاوتاني تفور. هكا نقولها لكم باش تجي طايبه وزوينه. هنا راه عاودتها الفوره الثانية هنا البنات، خليتها فارت مزيان، طابت مزيان. خليوها عاوتاني تقريبا هكاك، هي في الصراحة كتجي زوينة ولكن كتبغي الطياب. عاوتاني هنا البنات راني رشيت ليها جوج كيسان ديال الماء وخليتها عاوتاني تشرب شويه، ودرتها عاوتاني تفور الفوره الثانية البنات. وهنا البنات غادي نلوح الكريعه. البنات هاد الكريعه هادي الرطيليه، كيقولها الكريعه الرطيليه البنات. شدوا الشيته وحكوها مزيان البنات، تيكون فيها داك بعض المرات راه تيكون داك التراب هكا كيبقى ليها في معايا مشوكه البنات، اش كيسميوها هذيك التشويكه البنات. شدوها وحكوها مزيان وديروها في عاد ديك الساعة ديروها طيب، تيكون فيها التراب البنات. خليوها ترقد مزيان في الماء وحكوها بالشيته، الا ما درتوش ليها الشيته راه كيبقى لاصق فيها داك التراب ديالها. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نتمنى هاد الفيديو يعجبكم. وهاد الكسكسو ديال بدا نهار الجمعة البنات، جمعه طيبة. جات البنات جات غزاله وبنينه، ما نقولش لكم البنات جربوا هاد الطريقة هادي كتجي غزاله، واللي كتوحم تسمح لي البنات. وهنا درت القريعه، درت القرعة الرطيليه، درت القرعة الحمراء العادية، ودرت ال courgette. وهنا غادي ندير الفلفله البنات، درت فلفله ودرت مطيشه، درت غير درت سوريسه البنات لحتها هكاك. راكم عارفين البنات مطيشه غالية غالية البنات والله الا غالية. حيت لها ديك النباته ديالها ولحتها غير هكاك، ديك سوريسه هكا لحتها حتى هي زوينة، كتجي هكا كتجي غزاله البنات. ايوا هادشي اللي كاين البنات. البنات هنايا كنوريكم الحبيق فيه مطيشه. دابا ملي كنغسل البنات مطيشه وكنحيد ديك الزريعه كنبقى نسقي به داك الحبق، وشوفوا سبحان الله العظيم وهي انا طلعات مطيشه من داكشي البنات. يلاه البنات اللي قريبه ليا وبغات مطيشه تجي نعطيها مطيشه، مرحبا البنات. عرفتي مطيشه هاني طلعات من داكشي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هنا البنات دزت بغيت نوريكم هاد البخور هذا. غزال البنات. كنديروها هكا نهار الجمعة، خذوها البنات صدقوني البنات، هذا ماشي اشارة ولا شي حاجة. المهم انا نشارك معكم داكشي اللي كندير البنات نشاركو معكم. غزال البنات هذا البخور هذا، ريحته فنه، كيعطر البيت من داكشي، البيت البنات كيعطروا من داكشي البنات. زوينة ريحته. هنايا البنات غادي نديرو وغادي نبخر هكا شوية ديال، نبخر هكا شوية الدار، الريحة زوينة تكون في الدار يوم الجمعة ان شاء الله البنات. البنات هي بعد ما طابت، شوفوا كي جات البنات، جات معلكه وطايبه مزيان البنات. غير عطوها في الاول، عطيوها تقريبا شي ساعة تقريبا هكاك ديال الطياب ولا ساعة الا ربع. شي البنات كي جات غزاله. هذا غنخليوها ان شاء الله نديرو به صيكوك، نديرو البناء ونديرو به صيكوك. هانتوما البنات كي جات، شتي جات غزاله البنات. وهنا البنات هي قديسة، دابا غادي نسقيها بحال هكايا. وهذه هي غديوتنا البنات. نتمنى تعجبكم وجمعه طيبه. غديت لي اليوم ديال الجمعة ان شاء الله باذن الله. اللهم ديمها علينا نعمه وحفظها من الزوال. وهذا اللبينه ان شاء الله غادي نشربوها، وغادي نكون معكم واحد الكويس باش نقول لكم. هنا الفيديو كمل البنات، ونقول لكم هنا بسلامه عليكم الى الفيديو الجاي. الى عجبكم الفيديو البنات، ما تنساوش تشاركوا مع احبابكم وصحابكم. كنشكركم كاملين، والله يسهل عليكم والله يعاونكم، واللي كينوي شي نيه الله يكمل عليه بالخير. وحباباتي وصحاباتي كاملين هنا كنسلم عليكم، كنقول لكم شكرا لكم البنات وبسلامه عليكم الى فيديو الجاي ان شاء الله. هذه اللبينه ديالنا، وهذه كسكسو ديال البلبوله، كتجي رائعة البنات وكتجي بنينه ومعلكه. نتمنى تعجبكم، ودخلوا الفيديو البنات تشوفوه.